من بعد الكاف أعلنت الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم هذا الخميس هذا أن المباراة المقبلة لأسود الأطلس مع المنتخب النيجر غادي يكون في ملعب مولاي عبد الله بالرباط. المباراة اللي غادي تكون في هذا 5 شتنبر 2025 غادي تكون سيدي هنا في ملعب مولاي عبد الله بالرباط. هذه واحد الضربة قاضية لشي ناس اللي كانوا كيشكوا في هذا الملعب. شوف هذه غا صورة من الفوق، ما دخلنا لكمش الملعب. شوف ليا غا الصورة ديال الملعب كي دايرة وديال ال terrain من الفوق والجماليه ديالو والجماليه ديال المحيط ديالو، ما شاء الله. هذه ضربه من بعد واحد الضربات وحدين اخرين موجعة غادي يجيو، ومن بينهم ملعب البريد اللي غادي يجي يلعب فيه المنتخب الجزائري ان شاء الله، وغادي يمتع عويناتو وغادي يصدم هادوك المشككين اللي كانوا في الصفحات واللي خرجوا في الاعلام كيقول لك ما كاش ما كاش ما كاش. غادي يجيو يتفرجوا ويلعبوا ويديو ما يعاودوا. اذا مبروك علينا هذا الملعب هذا وهاد التحفة هذه الافريقية. تهلاو.